السلام عليكم. السلام يا حبيبي. هاي لايتي. اي حبيبي. دايوان. دايوان. هي هاي. ايش بيها؟ بالقران هي هاي. بيها حبيبي. هسه نقد. ما ابيع حبيبي. هسه اشتري. ما ابيع. يعني ما تبيع؟ اعذرنا حبيبي. ها. ابد والله. عبالي تبيع. لا حبيبي ما ابيع. يلا مشكور. حبيبي تدلل. اهلا وسهلا. اخوي السلام عليكم. وعليكم السلام. اخوي تبيع؟ ما ابيع. دعش لا فكرك. ما شفت فكرة. راجع روحك. ابد. لا هسه تفتح المحفظة. نقد. ما أبيع. أبد والله ابد. اعذرنا حبيبي. الله يشفيك شرها، الله يشفيك شرها. قلبي توكل. الله يشفيك شرها. رتبي. ويلا يساعدك. هلا حبيبي. ويا تبيع؟ مو قلت لك ما ابيع، انت ليش تبيع؟ ويلي راجع روحك. راجعت روحي ودامشت نفسي ما ابيع. مو عاجبتني اللايت يقولون مرتبه. اعذرنا حبيبي توكل بالله. يلا توكل والله. توكل. يعني ما تبيع؟ ابد. تاكيد؟ متاكد ما ابيع. يلا. توكل بالله. اخوي الله يساعدك. هلا حبيبي. تبيع؟ اخوي ابيع. ها. والله. صلوات على يلا، محمد. ابيع لك اليوم، خلنا نشوفك تشتري. اي والله اخوي اوقف. اخوي هاي مبينة عطلات ويا يا زوج اللي يشتريها انت مخبل. ساعة.